والنهارده هنعمل زرار زي ده في 3 دقايق بس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم أحمد من قناة فيكساح الله، والنهارده هنعرف التكست باتون. وفي الفيديو اللي فات عرفنا ازاي نستخدم الانك ويل والجستر ديتكتور والإليفيتد باتون. النهارده بقى ان شاء الله هنعرف التكست باتون، هو سهل جدا. نعمل كنترول سبيس، نكتب بقى تكست باتون، هنلاقي نفس الحاجة بتتكرر تاني اللي هو الاون بريزد والتشايلد بقى اللي هو الويدجت نفسها. اول حاجه الاون بريزد هنعملها نفس زي ما قلت اللي هي فانكشن ايه تبقى فاضيه دلوقتي، بعد كده نبقى نملاها نحط فيها برنت. تشايلد هنا هنعمل تكست، بص ليرن مور فهو تكست عادي جدا. يعني نعمل تكست نسميها ليرن مور، نعمل كنترول اس. حلو اوي، هو الزرار ظهر معانا اهو. تعال نعمل بس ايه السايز بوكس ده نقلله شويه، خليه مثلا 10. حلو الكلام. نعمل ايه كمان؟ انت عندك مثلا انت عايزين نعرف نغير بس الشكل ده، نزود السايز بتاعه من التكست ستايل عشان صغير اوي نكبره، ونغير اللون بتاعه برضه، نخليه colors blue. تمام. والفونت سايز نخليه 22. نعمل كنترول اس. حلو الكلام، هو ظهر معانا اهو. تعالوا بقى ايه نشوف الحاجات التانية اللي موجودة معانا في التكست باتون. تعالوا هنا، هو التكست باتون تحت ولسه مكمل، نعمل كوما وننزل هنا. اهو بص، تعرف من هنا ان هو في الحتة دي انت تعرف كان انت لسه جوه هنا اهو، جوه التكست باتون. تعال نكتب بقى ايه ستايل، ده بقى الستايل اللي جواه. نعمل زي الإيفيت باتون، كنا نعمل إيفيت باتون دو ستايل فروم، هنا نعمل تكست باتون دو ستايل فروم. اهي نعمل كنترول سبيس. عندك بقى حاجات كتير جدا، باك جراوند كولر بقى، تعمل نفس الحاجات اللي انت كنت بتعملها في الفيديو باتون، بس هنا ايه هو بيعملها جاهز على طول لو انت تستخدم ايه تكست بس. لكن انت عايز مثلا تخليها بقى برضه كزرار وكده، تعمل لها باك جراوند كولر وتغير اللون برضه اللي موجود، مثلا تخليه كارزوت مثلا جرين او جراي مثلا اهو، وهكذا بقى كأنك بتعمله معاملة الزرار. وعنده برضه راوند ريكتانجل بوردر اللي هو في الشيب، وعندك اليفيشن نفس الحاجه بالظبط بتاعت اليفيت باتون. بس احنا كده مش عايزين الكلام ده كله، اللي انت كده شغال على ايه اللي هو التكست. احنا عايزين الشكل اللي هو الزرار اللي هو تكست بس. نعمل كنترول اس اهو بس كده بالظبط، هتلاقيه ظهر معاك والدنيا زي الفل. ده بنستخدمه امتى؟ مثلا عندك في الفورجيت باسورد والحاجات دي. اخر حاجه بقى نعملها في الستايل بتاع التكست باتون دي، اللي ممكن اكتر حاجه بنستخدمها لما تيجي تعمل، لما تيجي تدوس على الزرار نفسه، شايف الشادو اللي من بره ده اللي هو الاوفرلاي كولر ده اللي ممكن نغيره عادي، ممكن تلعب فيه، ممكن تشيله خالص. تعمل كنترول سبيس، حاجه اسمها اوفرلاي كولر اهي كولر. ممكن بقى تخليها مثلا بلو، بص لو خلينا بلو بص الفرق، يعني كانت فوق كانت جراي، دلوقتي لما تدوس عليها تعمل لون ايه بلو. فممكن تعمل برضو تخليها ترانسبيرنت لو انت عايز بقى تشيل البلة دي كلها متبقاش باينه اصلا. بص نعمل كنترول اس اهي مش باينه اصلا لو انت عايز تشيلها يعني، بس الافضل تكون سايبها عشان تبان ان كده كان في زرار، يعني طبيعي كده هتسيبها. هنخليها مثلا بلو، شكلها جامد لما ندوس بلو. وبس كده، اتمنى الفيديو يكون عجبك، متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، ومع السلامه.